السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل فطاير كتير طيبين بالمقلاية من دون فرن، فطاير النوتيلا. طعم رائع والعجينة كتير طيبة ولذيذة، تتقدم دافية والنوتيلا سايحة جواتها. الكبار والصغار حيحبوها إن شاء الله. نبدأ بثلث كوب حليب دافي 75 مليلتر، منضيف عليه ملعقة صغيرة خميرة أو 3.5 جرام خميرة وملعقتين كبار سكر. لازم الحليب نسخنه ونوصله لحرارة يكون دافي فيها، ما يوجعنا بس نحط إصبعنا جوا الحليب كرمال تناسب الخميرة. نخلط المكونات ومنغطي عليهم لمدة 10 دقايق أو حتى نلاقي تفاعل ورغوة على الوجه. إذا ما لقينا يعني الخميرة منا صالحة للاستعمال. بعد ال10 دقايق منضيف بيضة عليهم ومنخفق، ومنرجع منضيف ملعقتين كبار زبدة مدوبينها ومنخفق كمان. وبنبدأ نضيف بالتدريج كوب ونص دقيق أو 195 جرام، حاطة عليهم ملعقة صغيرة ملح. منضيفهم بالتدريج ومنخلط. العجينة قوامها كتير حلو والشغل فيها كمان حلو منه صعب، وهيك منضلنا منضيف بالتدريج حتى يخلصوا عنا الكوب ونص. وبس تبلش تشد من الطحين بدنا نبلش نعجن بإيدينا. منبلش نعجن لمدة 5 دقايق. منخلي شوية طحين جنبنا ومنرش رشات خفيفة بس عند الحاجة، ما بدنا نكتر طحين أبدا، وعادي تضل تلزق شوي بإيدينا، المهم منها كتير عم بتلزق. منضلنا منعجن بهيدا الشكل، وإذا عم تلزق شوي منا مشكلة أبدا، بالعكس قوامها كتير حلو بيكون. ندهن وعاء تاني بشوية زيت ما منكتر، ومنغلف العجينة بكل الزيت الموجود. منغطي عليها وبدنا نتركها ترتاح حتى يتغير حجمها، يعني من ساعة لساعتين. كل ما كان المكان دافي أكتر بتختمر بشكل أسرع. وهيدي العجينة بعد ما اختمرت عنا بدنا نفرغ منها الهواء شوي، وبدنا نلفها بشكل أسطواني ونقطعها ل4 أو 5 قطع حسب الرغبة. وفينا نقطع أكتر من 5 قطع، يعني يكونوا القطع صغار عنا، بس ما نكبر القطع أكتر من هيك لأنه حيصيروا ما يستووا عنا ويطلعوا معجنين. فنحن بدنا هيدا العدد القطع أو أكتر كمان، ساعتها بيكونوا أصغر الحبات والفطاير عنا. نتركها ترتاح شوي ومنغطي عليها، وبعد ما ترتاح بدنا نبلش نعجنها بشكل دائري. ما بدنا نشد أبدا، يعني مرة مرتين أو 3 مرات هيك بس تاخد شكل. وكمان ما بدنا إياها كتير رقيقة ولا كتير سميكة، يعني بهيدا الشكل. نرجع منمسدها شوي بإيدينا، بس ما بدنا إياها رقيقة كتير تكون وشفافة، بدنا إياها تكون بهالسمكة، بسمكة معتدلة. منحط عليها نوتيلا بمعدل ملعقة صغيرة مليانة لملعقة ونص مليانة تقريبا. وأهم شي النوتيلا نكون مبردينها، كل ما كانت باردة وجامدة كل ما طولت لتسوح معنا بس نحطها على المقلاية، وكمان كل ما كان تشكيل الفطاير أسهل عنا والضغط كمان بيكون أسهل. منسكر الفطاير بهيدا الشكل مثل السمبوسك بالضبط. بعد ما نسكرها منضغط عليها شوي بالإيد، ما منشد، بس هيك مجرد نمسد بالإيد. ومنكمل بنفس الطريقة لكل القطع. ومثل ما قلنا كل ما كانت الشوكولا اللي حنحطها جوا باردة كل ما أحسن، بتريحنا أكتر بالشغل. وأهم شي نسكر الأطراف منيح ونمسدها شوي بإيدينا. منغطي على الفطاير ومنتركن يرتاحوا ل20 دقيقة قبل ما نحطهم بالمقلاية. وبعد ما ارتاحت العجينة عنا بنرجع منمسدها شوي بالإيد، ونرجع كمان منشوف الأطراف ومنسكر أي شيء فتح شوي خلال التخمير. ندهن المقلاية بشوية زيت، ما منحميها، بدنا نحط الفطاير على البارد. منصف الفطاير جنب بعضهم وبدنا نغطي عليها. أنا هون عملت كمية قليلة كرمال تجربوا فيها أول مرة، وأنتو فيكن ضعفوا على حسب الرغبة. ما بدنا الفطاير يكونوا أكبر من هيك، هيدا أكتر حجم مقبول. أقل كمان فيكن، بس أكتر من هيك وأكبر من هيك لا، كرمال يضلن عنا طرايا وما يكونوا معجنين. منحطن على نار هادية كتير من 5 دقايق ل10 دقايق للوجه الأول، وضروري تكون مغطاية المقلاية. بعد ما ياخد لون أول وجه بنقلب على الوجه التاني وبنرجع منغطي كمان.
حطوا المقلاية على أصغر عين عندكن وتكون النار هادية عليهم. نرجع منغطي الوجه التاني بده 5 دقايق بس. وطبيعي يفتحوا معكم الفطاير شوي، كرمال هيك نحن بدنا نضغط عليهم كتير كرمال نأخر الفتح تاعهم، كرمال هيك منبرد نوتيلا كرمال نأخر كمان انها تسوح معنا. فبهيك بنحصل على فطاير ما طالعة النوتيلا لبرا معنا، وحتى لو طلعت شوي ما مشكلة، مهم يكونوا طيبين ولذيذين. مثل ما شايفين مفتوحة شوي ما مشكلة، بعد الشوكولا جواتها، بس شكلهم بجنن وريحتهم بتشهي أكتر وطعمتهم أصلا أطيب. بعدهم سخنين نفتح واحدة لتشوفوها، وهيدي من جوا النوتيلا سايحة معنا، القوام رائع، طعم كتير كتير طيب. ونصيحة إذا تركتوها على جنب للتقديم سخنوها شوي على المقلاية قبل التقديم لتطرى العجينة وتسوح النوتيلا معكم، أطيب بكتير من إنها تكون باردة. بنصحكم تجربوها، كتير كتير طيبة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو، إذا عجبكم ما تنسوا سبسكرايب، تضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. صحتين وهنا.